my god, oh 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 my god. لازم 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 ابلش بهذا الفيديو، لازم. اولا اهلا اهلا، ثانيا وصلنا ل 500,000. Literally قاعدة هون بالبيجامة، حكيت البس شغلة بسرعة وبعدين اعمل عيوني، ف I'm like لازم اقعد معكم واشكركم من كل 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 قلبي. Oh my god، حتى نسيت البس الخاتم. المهم حابة اشكركم من كل كل قلبي، حابة احكي لكم شكرا على ال 500,000. اوه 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 اوه، بسبب وصلتونا ل 500,000. Again زي ما قلت لكم كل ما نوصل ل 100,000 راح احاول دائما اعمل مسابقة، فلهيك حابة اعمل انا مسابقة. وبما انه ال collection الجديد تبعي راح ينزل على المحل، طلعت بيني وبين نفسي like wait a minute، كثير منكم طلبتوا مني انزل collection جديدة على محلي الجديد، فحكيت okay هي ممكن رح تبلش. بما انه لسه بعدي عم بحكي عن الموضوع، عم بشتغل على الموضوع، ممكن رح يبلش يفتح بشهر واحد اللي هو ب 2019، يعني بشهر واحد 2019. ف حضروا حالكم. اذا قعدت بنفسي وحكيت ليه ما انا اعطي على الاقل 3 من subscribers تاعوني المجال وين بيقدروا هم ياخذوا واحد من هدول ال collections الجديدة اللي عندي رح تنزل الجديدة بالشتويه، ف I'm like why not. اذا رح اختار 3 فائزين او فائزات، انا مش عنصرية هون. هدول الثلاثة بنفع يحصلوا على اشي واحد بمحلي اللي مش رح يكون نازل اصلا طلب محلي، رح يكونوا اول ناس ياخذوا هذا الاشي المحلي، وهم رح ينقوا بالضبط ايش اللي بدهم اياه اذا رح ينزل على محل. هلا بدي اعطيكم القوانين هاي وحابة الكل يشترك فيها اذا بتقدروا. فاذا هدول هم القوانين. 1، لازم تكونوا مشتركين بقناتي، هذا اهم اشي. 2، لازم تكونوا ناشرين هذا الفيديو، اي يعني تعملوا له share. 3، لازم تكونوا كاتبين تحت بالكومنتات الايميل تبعكم، اي يعني البريد الالكتروني تبعكم، وبنفس الوقت كونوا كاتبين بالضبط ليش انتوا اشتركتوا بالقناة او ايش اكتر فيديو حبيتوه، اشي هيك له دخل اكتر اشي بقناتي. ف yeah برضو خبروني. متحمسة ومكيفة كتير، فشكرا لكم. ما كان عندي وقت بالمرة لحتى احتفل بهذا الشيء، ولكن thank you thank you thank you، وجد بتمنى لكم كل النجاح بحياتكم، بتمنى لكم كل اشي. اسعدتولي يومي، اسعدتولي حياتي، اسعدتولي كل شيء. ف I'm happy، thank you، شكرا بجد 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 بجد. مش راح انسى لكم هذا اليوم بتاتا، لانه قدرنا نوصل للنص مليون. ف thank you thank you. كمان احلى اشي قبل 2019، ف thank you. Yeah هذه هي نهاية الفيديو، فادخلوا بالمسابقة، ليش عم تستنوا؟ وهذا هو، حابة انا هلا انهي هذا الفيديو واحكي لكم بحبكم وبعشقكم وكمان بموت عليكم. Bye bye. Wow. حرامي سرق لي جزداني، خوزقته ما فيه مصاري، خوزقني في صورة صاحبتي، خوزقته طلعت صورة.